ازيكم يا عشاق الحكاية الغامضة؟ انتوا مستعدين لرحلة جديدة في دهاليز الحوادث الحقيقية؟ انا كل اللي عليا ان انا هستعين بشوية من مهاراتي عشان نكشف الحقيقة ونوصل لاستنتاجات منطقية، وكل اللي عليكم انتوا تحطوا السماعات وتعيشوا معايا الحكاية. بس قبل ما نبدأ اعملوا لايك وشير للفيديو وفعلوا علامة الجرس. قصة النهاردة فيها تناقضات وتفاصيل كتير، ولحد النهاردة محدش عارف الحقيقة. الناس فيها اتقسمت لناس بتقول ان اللي حصل ده ظلم، وناس بتقول العدل خد مجراه. فركزوا معايا في كل تفصيلة، يمكن حد فيكو يقدر يحلها. وتعالوا نرجع بالزمن ليوم 26/5 سنة 1998 في شارع الملك طلال اللي موجود في محافظة الزرقاء في الأردن. اتصل واحد من سكان الحي بالشرطة وطلب منهم ان هم يجوا في اقصى سرعة، لان هم شاكين ان بيت جارهم ده حصل فيه جريمة قتل. وبالفعل الشرطة استجابت للبلاغ وجت بأقصى سرعة، ودخلوا البيت اللي الجيران قالت عليه لقوا راجل واقع في صالة بيته وغرقان في دمه. فابتدوا يفحصوا الجثة والبيت فحص مبدئي. الشرطة لقت وقتها تورتة وأكتر من طبق، وده معناه إن الضحية كان بيحتفل مع حد بعيد ميلاد. وكان هنا في احتمالين من رجال الشرطة. الاحتمال الأول إن ما كانش فيه نية للجريمة، وإن ممكن يكون حصل حاجة ساعة الاحتفال هي اللي تسببت في الجريمة. والاحتمال التاني إن من الأول كان فيه نية للقتل، وكان الاحتفال مجرد وسيلة لتنفيذ الجريمة. الشرطة وقتها بدأت ترفع كل البصمات اللي كانت موجودة في البيت، لكن للأسف ما كانش فيه أي دليل تاني وقتها يقدروا يعرفوا بيها المجرم. طيب هو في الأول هو مين الضحية ده؟ اسمه مروح عبد الجليل، وعنده 60 سنة. وبالتحقيق مع الجيران اللي أكدوا إن معروف بطيبته، وإن ما شافوش منه أي مشكلة مع أي حد فيهم قبل كده. فبدأت الشرطة تسأل الجيران أكتر، طيب هو حد فيكو شاف أي حد زاره؟ فقال واحد من الجيران إن فعلا في راجل ومعاه ست جم عبد الجليل، وكان باين عليهم إن هم أغنياء من لبسهم، بس مش من أهل الحي، لكن باين عليهم إن هم قريبين قوي أو معارف لعبد الجليل، لأنه أول ما فتح لهم الباب رحب بيهم جدا. وبعد ساعة تقريبا من دخولهم الجيران بدأت تسمع صوت صريخ في بيت عبد الجليل، وبعدها بربع ساعة من صوت الصريخ الراجل والست اللي معاه خرجوا من البيت وقفلوا الباب وراهم بسرعة، وكانوا ماشيين بيمدوا بطريقة ملفتة جدا. والغريب اكتر ان الراجل كان مغير القميص اللي كان لابسه في الاول. واللي زاد الموضوع تعقيد اكتر للشرطة ان الجيران قالت ان من النادر ان حد يزور عبد الجليل في بيته، وما كانش بيختلط بيهم قوي، يعني راجل في حاله. فما كانش قدام الشرطة غير ان هي تستنى نتيجة البصمات. وفعلا بعد ايام ظهر التقرير الجنائي، وللأسف التقرير كان بيقول عدم وجود اي بصمة غريبة غير بصمة عبد الجليل. وده معناه ان القاتل كان واخد حذره جدا، وممكن يكون كان لابس جوانتي لحظة ارتكاب الجريمة، او مسح كل البصمات واثار الجريمة بالكامل قبل ما يخرج من البيت. اما بقى تقرير الطب الشرعي قال ان سبب الوفاة الطعنات الكتير اللي في منطقة الصدر. فالاستنتاج الوحيد اللي الشرطة قدرت توصله في الوقت ده ان الدافع ورا الجريمة هي السرقة، وده لان وقت المعاينة ما كانش فيه اي فلوس في بيت عبد الجليل، وكان واضح ان في حد كان بيحاول يفتش في غرفة نوم عبد الجليل. فكان كل اللي شاغل بال الشرطة الوقت ده ان هي تحدد هوية الراجل والست دول مين. فالشرطة جابت رسام جنائي وطلبوا من الشاهد ان هو يوصف اشكالهم، وفعلا تم رسم صورة جنائية للمتهمين ونشروا الرسمة على أهالي المنطقة كلها. بس المشكلة إن الملامح اللي وصفها الشاهد مألوفة، يعني مواصفات ما فيهاش أي علامة مميزة. فللأسف ما وصلوش لأي معلومة لحد ما جه يوم 16/6 سنة 1998 لما وصل رسالة لرئيس شرطة محافظة الزرقاء، وكان فيها تهديد واضح وصريح من شخص مجهول لعناصر الشرطة، وبيقول لهم فيها أنا اللي قتلت مروح عبد الجليل لأنه تعدى على ابني، ولو فكرتم إنكم تدوروا عليا هتكونوا انتم ضحيتي الجديدة. أنا خدت حق ابني منه والموضوع انتهى خلاص، فما تحاولوش تدوروا عليا.
طبعا الكلام ده استفز قسم الشرطة جدا، ده غير كمان مفيش شرطة في العالم هيوصلها رسالة تهديد وهيفضلوا قاعدين بيتفرجوا على بعض، ولا هيقولوا خلاص نقفل على الموضوع ده عشان شكله مجرم من العيار التقيل واحنا خايفين على نفسنا. لكن طبعا الرسالة دي كانت كنز بالنسبة للشرطة، لأن منها ممكن يقدروا يعرفوا هوية القاتل. فورا حولوا الرسالة لقسم البصمات في المعمل الجنائي، وظهرت النتيجة بعد 3 شهور. لكن المفاجأة كانت إن الرسالة ما عليهاش أي بصمة، يعني القاتل كان حاسب حسابه زي البيت اللي حصل فيه الجريمة. وبما إن مفيش جريمة كاملة، القاتل نسي جزء من بصمة في طرف الورقة، فلما حللوها وكشفوا عليها لقوها بصمة مواطن أردني اسمه بلال موسى محمد. فواحدة واحدة كده خليني أقول لكم الأول هو مين بلال ده، وبعد كده أقول لكم الإجراءات اللي الشرطة أخدتها. فركزوا معايا كويس قوي عشان تقدروا ترتبوا الأحداث ورا بعض. بلال اتولد سنة 1972 في مدينة الزرقاء في الأردن، وكانت أسرته فقيرة جدا. والده كان شغال عسكري في الجيش، وكانت العيشة على قد الحال قوي. بس بلال كان عنده طموح جدا، فأول لما تم 14 سنة قرر ان هو هيشتغل جنب الدراسة عشان يحسن من دخله ويساعد والده في مصاريف البيت. ومرت السنين ونجح بلال في دراسته ودخل الكلية، وقرر ان هو يتخصص في مجال المحاسبة. وبسبب طموحه الكبير ورغبته في الشغل اشتغل في شركة سياحية في منطقة السويفية. وكان بلال شاب بسيط وبيحب الرحلات والفسح، فكان بيسافر طول الوقت وبيطور من نفسه لحد ما جه اليوم اللي بسببه حياته اتغيرت 180 درجة. اليوم ده طلع فيه على سطح البيت وشاف فيه ست جميلة اسمها سوزان على سطح البيت اللي قدامه، ومن أول نظرة بلال كان حبها. وبدأ بلال يطلع السطوح كل يوم في نفس الوقت عشان بس يشوف سوزان. ومرت الأيام وبلال قرر إن هو يكتب لها ورقة مكتوب فيها إنه معجب بيها، وربطها في حجر وحدفها لها. فهي كمان ردت بنفس الطريقة وكتبت له إن هي كمان معجبة بيه، وفضلوا فترة كبيرة بيتكلموا مع بعض بنفس الطريقة. وبعد فترة اعترفت له إن هي متجوزة من ابن عمتها، بس هي ما كانتش بتحبه، وإن هي حبت بلال، وإن هي كمان أكبر من بلال ب5 سنين. وعشان بلال كان حبها جامد فضل يقابلها عادي، واتفقوا إن هي هتتطلق من جوزها في أقرب وقت. وفي مرة من المرات في واحد من الجيران شافهم وراح قال لجوز سوزان، فطلع جوز سوزان السطح عشان يراقبها بس ما كانتش فوق. وفضل على الحال ده أيام، وبرضه كان بيطلع بس ما كانش بيلاقيها لأنه كان بيطلع في الوقت الغلط. فقرر إن هو هيغير الوقت ويراقبها لآخر مرة، وبعدها هينهي الحوار وهيشيله من دماغه. وهنا بقى كانت الصدمة لما شاف سوزان وهي واقفة بتتكلم مع بلال. فراح جوز سوزان بيت أهل بلال وهددهم وقال لهم لو ما بعتوش بلال عن مراتي هقتله لكم. ده كمان حصلت مشكلة كبيرة بين العيلتين، وبعدها فضلت سوزان فترة محبوسة في البيت، واتغيرت المعاملة ما بينها وما بين جوزها لدرجة ان بقى في ما بينهم مشاكل كبيرة بتوصل لمد الإيد. وبعد فترة سوزان طلعت السطح تاني لأنها كانت متوقعة إن هي هتلاقي بلال، وفعلا كان بلال هناك مستنيها عشان يتفاجئ بلال إن وش سوزان كله مليان كدمات. فكتبت له رسالة ورمتها له عرفته فيها إن اللي عمل كده هو جوزها، بس هو مهما عمل فيها هي مش هتسيبه. ورجعوا تاني يتقابلوا لحد ما جوزها عرف إنها لسه مستمرة بعلاقتها مع بلال. فقرر جوز سوزان وقتها ان هو خلاص هيطلقها، وبما انهم قرايب فبقت سيرتها على كل لسان في العيلة، ومحدش فكر ان هو يساعدها. لكن بلال ما تخلاش عن سوزان ليوم واحد وأجر لها شقة. وبعدها بفترة قرر بلال ان هو لازم يتجوزها، وطلب من اهله ان هم يروحوا ويتقدموا لها. لكن عيلة بلال كانت رافضة تماما ان هي تروح تتقدم لسوزان، لانهم كانوا خايفين عليه ان سوزان تخونه زي ما عملت مع جوزها معاه. لكن بلال فضل مصمم ان هو لازم يتجوز سوزان، ولما لقى اهله مصممين على قرارهم قرر هو ان هو يتجوزها عرفي عشان يحطهم قدام الامر الواقع، على اساس ان بعد فترة لما يلاقوه خلاص اتجوز وان هم مبسوطين
يروحوا ويتقدموا لها رسمي، لكن ده ما حصلش. فبعد 3 شهور بلال وسوزان حولوا العقد العرفي لعقد رسمي. كده تمام لحد دلوقتي، وعرفنا هو مين بلال. تعالوا بقى نرجع للإجراءات اللي أخدتها الشرطة مع بلال بعد ما لقت البصمة بتاعته على الرسالة. فورا وصلت الشرطة لبيت بلال، وتم مداهمة البيت بطريقة مرعبة جدا، وده بشهادة واحد من أهله، وفتشوا البيت بكل دقة. وطبعا بلال ما كانش موجود، ولا كان في أي حاجة تدل إنه ارتكب الجريمة دي. فبدأت الشرطة إن هي تحقق مع عيلته، فتبين وقتها إن بلال وسوزان سافروا برا الأردن وراحوا لمصر في نويبع بالتحديد يوم 12/9 سنة 1998 من غير حتى ما يودع أهله. وكل اللي عمله ساب لهم رسالة بيقول لهم فيها إنه جات له فرصة شغل في مصر، وإن السفر جه مفاجأة. طبعا الأهل بدأوا يسألوا هو ليه كل الأسئلة دي؟ هو بلال عمل ايه؟ فقال لهم المحقق إن بلال متهم هو وسوزان في قضية قتل. طبعا أهل بلال قالوا إن هو مستحيل يعمل كده، وأكيد في حاجة غلط. لكن الشرطة على طول بعتت لكل المطارات وكل المنافذ البرية والبحرية والجوية هل في شخص باسم بلال محمد موسى غادر الأراضي الأردنية، عشان يلاقوا رد في الحال من إدارة المطار إن المدعو بلال محمد موسى غادر الأراضي الأردنية متجه إلى مصر. فتواصلت السلطات الأردنية مع السلطات المصرية إن في مجرمين مطلوبين للعدالة في الأردن موجودين عندكم في الأراضي المصرية. فبدأت السلطات المصرية إن هي تتحرى عن بلال وسوزان. وبعدها فترة وما كانتش كبيرة بعد التقرير بيقولوا فيه إن المدعو بلال وزوجته سوزان هربوا من الحدود المصرية إلى الحدود الليبية. فهنا تواصلت السلطات الأردنية مع السلطات الليبية إن في مجرمين موجودين في الأراضي الليبية هربانين من الأردن، وادوهم كل المعلومات والصور لبلال وسوزان. وبالفعل السلطات الليبية قدرت تقبض على بلال وسوزان ورحلوهم في الحال للأردن. وأول ما وصلوا أخدوهم للتحقيق، لكن كل واحد فيهم لوحده، بلال في غرفة وسوزان في غرفة تانية. المحقق اللي كان بيحقق مع سوزان فضل يضغط عليها عشان تعترف، بس هي فضلت تعيط وتصرخ بصوت عالي، وفضلت تقول احنا ما عملناش حاجة، انتم قبضتوا علينا بالغلط وسبتم من المجرم الحقيقي يهرب. اما بقى بلال فضل ينكر، وفضلوا على الحال ده هما الاتنين لحد ما المحققين واجهوهم ببعض. هنا بقى بلال اعترف وقال ان عبد الجليل صاحبي وكان عازمنا على حفلة عيد ميلاده، ولما وصلنا طلب مني ان انا اطلع الدور اللي فوق عشان اجيب شموع للتورته لانه نسيهم. فانا فعلا طلعت عشان اجيبها، بس وقتها حسيت ان قلبي اتقبض اني سايب سوزان معاه لوحدهم. فنزلت بسرعة من غير ما اجيب حاجة، واول ما نزلت لقيت ان عبد الجليل بيحاول انه يعتدي على سوزان، وهي كانت بتحاول تبعده عنها بكل قوتها. فما استحملتش اللي شفته، فلقيت سكينة التورته فأخدتها وطعنته. بعدها أنا وسوزان فضلنا نمسح كل الآثار اللي كانت موجودة، حتى القميص اللي أنا كنت لابسه بقى فيه بقعة دم، فغيرته بقميص من عند عبد الجليل عشان مفيش حد من الجيران يشك فينا واحنا خارجين. ولقينا 31 دينار أخدناهم على أساس لما الشرطة تيجي تحسبها إن هي قضية سرقة. وهنا انتهى اعتراف بلال وسوزان. معنى كلام بلال ان القضية دي بقت قضية دفاع عن الشرف، يعني بسهولة يقدروا يطلعوا منها براءة. لكن بعد أسابيع نزل خبر في جريدة أردنية في الصفحة الأولى بعنوان ان الشرطة أخيرا وصلت للمجرمين المسؤولين عن 6 جرائم حصلت في مدينة الزرقاء وعمان، وحطوا تحت الخبر صورة لبلال وسوزان. ايه بتقولوا ايه؟ 6 جرائم؟ ايوه كتبوا 6 جرائم. طبعا الخبر ده زي ما انتوا نزل عليكم دلوقتي بعلامات استفهام كتير، نزل على اهل بلال زي الصعقة، لانهم كانوا عارفين ان تهمة بلال في جريمة قتل عبد الجليل لانه كان بيدافع عن عرضه، لكن يقتل 6 ازاي؟ فطبعا خبر زي ده خلى فيه كلام كتير بين الناس. فالشرطة عملت مؤتمر صحفي
وجمعت فيه عدد كبير قوي من الصحفيين عشان يعلنوا عن اعترافات بلال وسوزان بقتل 6 أشخاص خلال ال5 سنين اللي فاتوا. فمن هنا اتحولت القضية لقضية رأي عام، وبقى في خوف من الناس على أهلهم، لأن المجتمع الأردني ما كانش منتشر فيه النوع ده من جرائم القتل المتسلسل. تعالوا بقى أقول لكم هما مين الضحايا دول. الضحية الأولى اسمها سعاد فريد، أردنية الجنسية، عندها 40 سنة. بلال شافها قبل كده وهي خارجة من البنك، وكان معاها شنطة كبيرة مليانة فلوس، فبدأ في مراقبتها لحد ما عرف هي ساكنة فين. وفي يوم 5 يناير سنة 1994 في منطقة الرشيد بالتحديد، زارها بلال هو وسوزان على أساس إنهم جيران جداد ليها وعايزين يتعرفوا عليها، وفعلا دخلتهم عشان ترحب بيهم. بعدها بدقايق بلال اتحجج إنه عايز يشرب مية، وأول ما سعاد قامت هجم عليها بلال بكل قوته وطعنها بالسكينة أكتر من طعنة في كل جسمها لحد ما وقعت على الأرض جثة. وبعدها دخلوا فتشوا البيت وسرقوا راديو و40 دينار وسلسلة ذهب، وبعد كده بدأوا ان هم يمسحوا بصماتهم من كل حاجة في المكان. اما بقى الضحية التانية اسمها مها، عندها 23 سنة، مصرية الجنسية. اعترف بلال ان هم فضلوا يراقبوها وقت كبير، ولفت نظرهم ان هي بتطلع وتنزل لوحدها مع بنتها الصغيرة بس. وفي يوم 27 مارس سنة 1995 في منطقة شمسان وصل بلال وسوزان لبيت مها على أساس إن هما بيبيعوا مكياج، وطلبوا منها كوباية مية. وأول ما لفت ظهرها بلال هجم عليها وفضل يخنقها لحد ما ماتت قدام بنتها. فالبنت بدأت تعيط وتصرخ بصوت عالي، حاولوا يسكتوها ما عرفوش، فحسوا إن هما هيتكشفوا بسبب البنت فقتلوها، فبقت الضحية التالتة ليهم. وبعدها سرقوا من البيت 180 دينار وسلسلة ذهب. أما سوزان كان كل دورها إن هي تمسح كل البصمات اللي موجودة في البيت. ونيجي للضحية الرابعة، وهو ربيع، أردني الجنسية، عنده 60 سنة، كان عنده محل صغير. وفي يوم 4 مارس سنة 1997 دخل بلال وسوزان عنده، طلبوا منه شوية حاجات، وأول ما ربيع اداهم ظهره ويجيب الحاجة اللي هم طلبوها، استغل بلال الفرصة وهجم عليه بالسكينة وفضل يطعنه في ظهره لحد ما وقع في الأرض ميت. وسرقوا من عنده 20 دينار، وبعدها مسحوا بصماتهم وكالعادة هربوا. نيجي بقى للضحية الخامسة، وهي إيمان، أردنية الجنسية، عندها 32 سنة. في يوم 17 مارس سنة 1998 راحوا لبيتها بحجة إنهم من مؤسسة للرحلات، وإنها ممكن تدخل معاهم في سحب عشان تكسب رحلة، والسحب ده هيكون من غير أي مقابل. فطبعا إيمان وافقت، وأول ما إيمان بدأت تملى الورقة هجم عليها بلال وطعنها بالسكينة لحد ما ماتت. وكالعادة سرقوها ومسحوا البصمات ومشيوا. أما بقى الضحية الأخيرة فكانت عبد الجليل. لحظة كده، في سؤال هنا بقى، بما إن بلال بيقتل بقاله سنين وكل ضحية أبشع من اللي قبلها ومفيش ولا مرة اتكشف، فليه يهرب بعد ما قتل عبد الجليل بالتحديد؟ وبما إنه محترف وموقعش ولا مرة، إزاي يبعت رسالة للشرطة؟ فالموضوع كان غريب ومش منطقي لبعض الناس، خاصة الناس اللي كانت تعرف بلال كانت بتأكد إن بلال عمره ما كان هيعمل كده، وإنه شخص مسالم وطموح، فإزاي يقتل كل الناس دي؟ حتى محامي بلال وسوزان شكك في كلام الشرطة وأكد على إن ممكن يكون بلال وسوزان أجبروا على إن هما يعترفوا بالحاجات دي. وفي وسط التساؤلات دي كلها، بعد أيام الشرطة تعمل مؤتمر صحفي تاني وتعلن فيه مسؤولية بلال وسوزان عن قتل 12 ضحية مش 6 بس. طيب ال6 ضحايا اللي قبل كده كان حواليهم علامات استفهام كتير، فازاي هيكون في 6 ضحايا تانيين؟ المهم تم الإعلان عن باقي الضحايا. الأولى هي صليحة، جزائرية الجنسية، عندها 43 سنة. وفي يوم 4 مايو سنة 1998 دخلوا البيت صليحة بحجة من حججهم، وبنفس الطريقة هجم عليها بلال بسكينة وطعنها 18 طعنة لحد ما ماتت، وسرقوا منها 330 دينار وهربوا. أما الضحية التانية فهي مدرسة اسمها فاطمة، عندها 20 سنة. لقيتها الشرطة جثة مرمية في منطقة مهجورة بعد ما ركبت مع بلال وسوزان العربية. الضحية التالتة اسمها لينا،
وبحجة من حجاجهم قدروا يدخلوا بيتها، لكن لينا كانت قلقانة منهم جدا، فاستأذنت منهم ان هي تجيب حاجة من اوضتها، فراحت جابت مسدسها وخبته، وفضلت ماشية ناحيتهم بهدوء. لكن فجأة هجم عليها بلال وخد منها المسدس وضربها بالنار، وسرقوا منها ذهبها وهربوا. الضحية الرابعة ليلى الشاعر، أردنية الجنسية. دخلوا بيتها وبعدها بلال طلب يعمل مكالمة تليفونية، وكان التليفون وراها، فهجم عليها بسلك التليفون وفضل يخنقها لحد ما ماتت، وسرقوا منها خاتمين وسلسلة ذهب. الضحية الخامسة أبو خديجة، عمره 60 سنة، وكان من قرايب سوزان، كان عنده محل ملابس، ولما راحوا بلال طعنه وبعد كده خنقه بالقماش لحد ما مات. ونيجي بقى لآخر قضية اللي زودت الجدل بين الناس وعقدت الأمور أكتر. في يوم 18 نوفمبر سنة 1995 في منطقة جبل الحسين، راح بلال وسوزان لمكتب رجل الأعمال ناجح الخياط على أساس إن هم مندوبين تسويق، وشوية وبلال طلب منه يتكلموا لوحدهم في غرفة تانية عشان سوزان ما تسمعهمش. وأول ما دخلوا الأوضة بلال هجم عليه ووقعه على الأرض، وفضل يطعنه بالسكينة أكتر من طعنة، وعشان يتأكد إنه مات فضل يضربه بالكرسي على دماغه. طيب أنا قلتلكم من شوية إن القضية دي بالتحديد هي اللي زودت الجدل بين الناس، تفتكروا ليه؟ ركزوا معايا بقى ودقايق هتعرفوا. الصحافة بدأت تشكك في كلام المحققين، وخصوصا بعد اعترافات أهالي الضحايا إن مش كل الضحايا اتسرقوا، ده غير إن طريقة قتلهم ما كانتش بنفس الطريقة. بس كان رد المحققين وقتها إن بلال استخدم طرق مختلفة عشان يشتت الشرطة، وتبان إن هي جرائم قتل مختلفة والمجرم مش واحد. فالناس بدأت تطالب بتسريع المحاكمة، لكن ده ما أثرش أبدا على القضاء، وبناء على الأدلة اللي كانت بين إيديهم، وكان من ضمن الأدلة دي تقرير من الطب الشرعي إن هم ما تعذبوش. ويجي يوم الحكم وبلال يغير أقواله ويقول إنه ما قتلش غير عبد الجليل بس، والباقي هو ما يعرفهمش. لكن بما إن مفيش أي دليل على كلامه وكل الأدلة التانية اللي موجودة بتثبت إدانته، تم الحكم على بلال بالإعدام وسوزان بالسجن المؤبد، وتم تنفيذ حكم الإعدام في بلال سنة 2000. أما سوزان أول ما اتحولت للسجن دخلت في حالة اكتئاب وجالها جلطة وماتت بعد سنة. تفتكروا بقى القضية انتهت؟ لا للأسف. بعد 5 سنين من إعدام بلال وموت سوزان حصلت حاجة دخلت الكل في صدمة وخلت القضية تتفتح من أول وجديد. بالتحديد في 2005 ظهر واحد اسمه زهير خطيب، وهو بيعترف على نفسه إن هو اللي قتل رجل الأعمال ناجح الخياط. أيوة اللي جه في بالكم، هو نفسه اللي كان متهم بقتله بلال. وقال زهير في اعترافه إنه طعنه بالسكينة وبعدها ضربه بالشاكوش على دماغه لحد ما اتأكد إن هو مات وهرب بعدها. ده مش بس كده، ده زهير مثل الجريمة بالكامل وشرح تفاصيل كتيرة جدا عن مسرح الجريمة. الاعتراف ده نزل على المجتمع الأردني زي الصاعقة، لأن معنى الكلام ده إن بلال وسوزان اتحكم عليهم بالإعدام ظلم، وإن تم اتهامهم في جريمة ما عملوهاش، وده معناه إن هم ما ارتكبوش باقي الجرائم، وإن فعلا الجريمة الوحيدة اللي ارتكبها اللي هو قال عليها جريمة قتل عبد الجليل. حتى دي كمان كانت دفاعا عن مراته، يعني ما كانش هياخد فيها إعدام لأنها دفاع عن الشرف. ورجعت القضية تشغل الرأي العام، وظهر من تاني محامي بلال وسوزان وقال إن مفيش ولا بصمة لبلال ولا سوزان في أي مسرح جريمة، والبصمة الوحيدة اللي كانت موجودة هي اللي كانت على الرسالة، وهي اللي بلال اعترف بيها أصلا بقتل عبد الجليل. وقال كمان إنه شاف بلال قبل تنفيذ حكم الإعدام بأسبوع، وبلال أكد له وأقسم إنه قتل بس عبد الجليل، وإن هو مش ندمان عشان كان بيدافع عن عرضه، لكن باقي الضحايا ما يعرفهمش. ولما المحامي سأله انتم ليه اعترفتم بحاجة ما عملتوهاش، بلال قاله ان هم تعرضوا للضرب والتعذيب عشان يعترفوا بالجرائم دي، وكل حاجة مثلوها في مسرح الجريمة كانت بالاتفاق مع الشرطة. والمحامي ساعتها أكد ان اكبر دليل ان كلام بلال صح وان هم تعرضوا للتعذيب ان سوزان كانت حامل وتم اجهاضها من التعذيب. السؤال هنا، طيب زهير ايه مصلحته ان يعترف بحاجة ما عملهاش؟ نقول مثلا ان هو عايز يتشهر؟ حتى لو كده
هيعرف ازاي تفاصيل قتل ناجح ومسرح الجريمة بالتفاصيل اللي هو قالها. وللعلم زهير ما كانش يعرف لا بلال ولا سوزان، لكن كان يعرف ناجح، وكان في ما بينهم خلاف كبير. بس بما ان زهير حكى الجريمة بالتفصيل زي ما حكاها بلال، الا ضربه بالشاكوش بدل الكرسي، كان لازم الطب الشرعي يتدخل، اللي خرج تقرير بيأكد استحالة إصابة ناجح الخياط في رأسه تكون بشاكوش، ولكن رواية بلال في إنه ضربه بالكرسي كانت الأصح، وده بيأكد صحة الحكم بالإعدام على بلال وسوزان. وبكده هتكون القضية خلصت. بس مع ذلك لحد الآن القضية دي عليها علامات استفهام كبيرة قوي في الأردن. انتم من رأيكم هل بلال وسوزان مذنبين ولا مظلومين؟ لو حابين ارشح لكم قصة تتفرجوا عليها فضلت 10 سنين عشان تتحل، اقدر ارشح لكم قصة نورما في كاليفورنيا، هتظهر لكم دلوقتي على الشاشة. لو عندكم اي معلومات اكتر من اللي انا قلتها ياريت تكتبولي في التعليقات، ولو في اي جريمة او في اي حاجة انتوا حابين نتكلم فيها ياريت برضو تكتبولي في التعليقات. وما تنسوش تعملوا اشتراك للقناة وتعملوا لايك للفيديو وتفعلوا علامة الجرس.